النبي وآله والقرآن الكريم وسائر الأبرار علامة الإسلام حب النبي وآله والقرآن الكريم وسائر الأبرار علامة الإسلام حب النبي وآله والقرآن الكريم وسائر الأبرار وجب إلينا سوى رب الأرض رب جل الكافرين علامة الإسلام هم النبي وآله والقرآن الكريم وسائر الأبرار واصبر بحكم إلهي فالجليل جليل أحكامه بالكفر علامة الإسلام هم النبي وآله والقرآن الكريم وسائر الأبرار وجب إلينا شكرا إلهي جليل قد أوتنا من صبر علامة الإسلام هم النبي وآله والقرآن الكريم وسائر الأبرار إذا كلا الله بكبائر كل إذ إلينا علامة الإسلام هم النبي وآله والقرآن الكريم وسائر الأبرار إذا زاروا مصيبا من جهة لله سبونا بالكفر علامة الإسلام هم النبي وآله والقرآن الكريم وسائر الأبرار آمنتنا بالله بقضاء رب جليل أحكامه بالقدر علامة الإسلام هم النبي وآله والقرآن الكريم وسائر الأبرار أبر إلهي بسيك فرحم إلهي بسيك قد شك دارك علامة الإسلام حب النبي وآله والقرآن الكريم وسائر الأبرار مجانا في الدين إمامنا في السري قد غابنا بالصبر علامة الإسلام حب النبي وآله والقرآن الكريم وسائر الأبرار رمنا بفقد تصير في رمضان وبصير يوم الفطر علامة الإسلام حب النبي وآله والقرآن الكريم وسائر الأبرار رمنا بفقد مولد خير الخلق محمد المختار علامة الإسلام حب النبي وآله والقرآن الكريم وسائر الأبرار وبعد همي وغمي لله جل كليفة على صبري علامة الإسلام حب النبي وآله والقرآن الكريم وسائر الأبرار وجب إلينا شكرا فأصابنا ما فات أميرنا كرنا لله جل الأمير علامة الإسلام حب النبي وآله والقرآن الكريم وسائر الأبرار قريبة للسيك أميرنا في السرء إمامنا في الدين محمد المختار علامة الإسلام حب النبي وآله والقرآن الكريم
وسائر الأبرار الله جرى كلمة من سيك ملجأنا في الدين أحمد بن عمر علامة الإسلام حب النبي وآله والقرآن الكريم وسائر الأبرار وجمع إلينا سكرا إلهي جليل قد أوتنا بالخير علامة الإسلام حب النبي وآله والقرآن الكريم وسائر الأبرار وجمع إلينا عمدا وإننا تفسير في رمضان وبصير يوم الفطر علامة الإسلام حب النبي وآله وعلى القرآن الكريم وسائر الأبرار وجمع إلينا عمدا وإننا مولد خير الخلق محمد المختار علامة الإسلام حب النبي وآله وعلى القرآن الكريم وسائر الأبرار وجمع إلينا سكرا باتباع رب الإذ قد جاءنا في زمان أحمد بن عمر علامة الإسلام حب النبي وآله وعلى القرآن الكريم وسائر الأبرار قريبنا أحمد سيوكنا أحمد علماؤنا أحمد بن عمر علامة الإسلام حب النبي وآله وعلى القرآن الكريم وسائر الأبرار سيوك بن سيوكي علماء ولي بن ولي أحمد بن عمر علامة الإسلام حب النبي وآله وعلى القرآن الكريم وسائر الأبرار أستاذ تقي سعيد بن سعيد أحمد بن عمر علامة الإسلام حب النبي وآله وعلى القرآن الكريم وسائر الأبرار أستاذ كل عليم إمام كل فقيه سيد كل ولي أحمد بن عمر علامة الإسلام حب النبي وآله وعلى القرآن الكريم وسائر الأبرار علامة الإسلام هو النبي وآله والقرآن الكريم وسائر الأبرار علامة الإسلام حب النبي وآله وعلى القرآن الكريم وسائر الأبرار جزاك الله خيرا محمد الخير